قسم ال électronique والاتصالات السلكيه واللاسلكيه في كليه العلوم والتكنولوجيا. راح نعرضوا عليكم بعض الاختصاصات اللي يتوفر عليها القسم ومسؤولة من مسؤولة شعبه ال électronique والاتصالات اللاسلكية، راح تعرض عليكم الاختصاصات الموجودة بهذا القسم. استاذ، الله يخليك، دير لنا petite vidéo présentation شتا كاين.